معركة الخفجي عندما احتل جيش صدام حسين أجزاء من السعودية. عقب حرب الخليج الثانية ظهر التحالف الرباعي الذي تقوده الولايات المتحدة الأمريكية رفقة بريطانيا والمملكة العربية السعودية ودولة قطر، وبمشاركة جزئية ل29 جيشا بدور المنتصر. ولم يكتف الحلفاء بانتصارهم على الجيش العراقي، ولم يرضهم خروج القوات العراقية من الكويت، إذ كانت طائراتهم تعمل على مدار الساعة لرصد الأسلحة العراقية التكتيكية وتدميرها. حرب غير متكافئة، 4 قوى دولية تعمل على تدمير جيش أنهكته 10 أعوام من الحرب المفتوحة التي كان يخوضها ضد إيران، وبوادر الضربات الجوية لا تنذر إلا بالشؤم وبالمزيد من الإنهاك للجيش العراقي. رأى الرئيس العراقي حينها صدام حسين أن الحرب من طرف واحد ستفقد العراقيين ثقتهم بالنفس، ولا بد من رد يعيد للعراق هيبته، ولأن سلاح الجو العراقي لم يكن قادرا على الردع والمواجهة، وبالكاد كان ينجح في بعض الكمائن الجوية، فإن المواجهة البرية هي الخيار الأمثل. لماذا الخفجي؟ لم يكن اختيار صدام حسين لمدينة الخفجي عشوائيا، ورغم صعوبة الوصول إليها إلا أنها الخيار الذي يمكن أن يخلق فارقا في معادلة الحرب تلك لصالح العراق للعديد من الأسباب. أولا، الموقع الجغرافي. تقع مدينة الخفجي شمال شرق المملكة العربية السعودية على ساحل الخليج العربي، وللجنوب من الحدود الكويتية مسافة 15 كيلومترا، ما يعني أن نجاح القوات العراقية في السيطرة عليها يجعل دولة الكويت بين فكي كماشة للقوات العراقية، وسيكون الحلفاء مرغمين على مساومة صدام حسين والقبول بشروطه لفك الحصار عن الكويت، والتي هي أساساً كانت تعيش واقعاً صعباً للغاية، ولم يمر سوى 6 أشهر على خروج القوات العراقية منها. ثانياً، دوافع اقتصادية. مطلع تسعينيات القرن الماضي كانت الولايات المتحدة الأمريكية ومعظم الدول الأوروبية تعتمد بشكل أساسي على نفط الخليج، وسيطرة القوات العراقية على مدينة الخفجي ومينائها الذي يصدر 600 ألف برميل نفط يوميا سيخلق أزمة اقتصادية وسياسية في أوساط الدول المستوردة، كما أن 80% من آبار النفط السعودي ستكون في منطقة العمليات العسكرية، وبالنتيجة سيتوقف الإنتاج، كما أن مياه الخليج العربي ستكون تحت رحمة القوات العراقية. ثالثاً، الضرورة العسكرية. تبعد مدينة الخفجي مسافة 240 كيلومترا عن الحدود العراقية، مما يجعل فرضية غزوها من منظور الحلفاء أمرا مستحيلا. لذلك استغل العراق عنصر المفاجأة والضرب في الخاصرة الأقل تحصينا. الأمر الآخر، ستكون قوات الحلفاء أمام جبهة بطول 240 كيلومترا، ولكونها لم تتوقع هذه الفرضية فإن تغطية هذه المسافة سيكون بقوات مشتتة، ما يجعلها صيدا سهلا للعراقيين. تفاصيل العملية. كانت معركة الخفجي بأمر مباشر من الرئيس العراقي الراحل صدام حسين لقائد الفيلق الثالث في الجيش العراقي أثناء زيارته لمقر الفيلق في مدينة البصرة، ومطالبته بشن هجوم مباشر على مدينة الخفجي. وقد وقع الاختيار على الفرقة الآلية الخامسة، وبإسناد الفرقتين الثالثة المدرعة والأولى الآلية، وبالفعل انطلقت القوات العراقية تجاه هدفها منتصف ليل 27 من يناير كانون الثاني عام 1991، وتمكنت الفرقة الخامسة من السيطرة على مدينة الخفجي فجر 30 من يناير كانون الثاني، حيث إن الفرقة الخامسة العراقية شنت هجوما بالدبابات على 3 محاور على الحدود السعودية الكويتية، لكن أحد هذه المحاور توقف لاشتباكه مع كتائب المشاة البحرية الأمريكية غرب الخفجي، بينما المحوران الآخران استطاع التوغل إلى داخل الأراضي السعودية وصولا لمدينة الخفجي والسيطرة عليها. شنت القوات السعودية هجوما منفردا لاستعادة السيطرة على مدينة الخفجي، لكنها تلقت هزيمة موجعة من قبل القوات العراقية، فأعادت الكرة مع دعم من القوات القطرية تحت غطاء من القصف الكثيف
للطائرات الحربية والقاذفات الاستراتيجية وطائرات الأباتشي الذي استمر لساعات طويلة على دبابات الفرقة العراقية. صمدت القوات العراقية أمام الهجوم السعودي الثاني والأول المشترك، والذي كان أعنف هجوم خلال تلك العملية، حيث كان القصف الجوي مركزا وكثيفا على مواقع القوات العراقية بداية من الحدود العراقية وحتى مدينة الخفجي. ولم يتمكن سلاح الجو من حسم المعركة لكون القوات الأرضية التي تعمل تحت غطائه حديثة العهد في المعارك البرية ضد جيش العراق عالي التدريب، والذي اكتسب من حرب ال8 سنوات ضد إيران حنكة وصبرا وفنونا قتالية ومهارة بالغة. ولصعوبة الموقف أجبرت القوات الأمريكية على دخول المعركة بريا في الهجوم الثالث إلى جانب القوات السعودية والقطرية. ولضعف الاتصال على امتداد الجبهة الداخلية الطويلة التي اشتعلت فجأة، ساد الارتباك والتخبط صفوف الحلفاء، حتى إنهم قاموا باستهداف بعضهم البعض ودمروا عشرات العربات العسكرية عن طريق الخطأ، بحسب ما روى أستاذ تاريخ العراق الحديث والمعاصر الدكتور بشار العكيدي. ويضيف العكيدي أن ما زاد الطين بلة وجود قوات لبعض الجيوش العربية كسوريا ومصر، والتي تستخدم معدات عسكرية روسية كدبابات T-55 و T-62 وعربات BMP، وزيا عسكريا مشابها للزي العراقي العسكري. وكان من الضروري تحييدها عن الاشتباك وإبعادها عن منطقة العمليات لكي لا يدخل الحلفاء في معارك عشوائية. والجدير بالذكر أن بعض الأخبار شاعت حينها بأن القوات العراقية عبرت بعض المناطق في الأراضي السعودية وهي ترفع الأعلام العربية لتضليل القوات الأجنبية. العودة للصفر. مع حلول الأول من فبراير شباط عام 1991 تمكن الحلفاء من ترتيب صفوفهم والحشد بشكل فعلي لمواجهة القوات العراقية. وصباح اليوم الثاني بادرت القوات الأمريكية والبريطانية بتأمين غطاء جوي للقوات البرية وشن هجوم واسع ومنظم وبخطوات مدروسة وتحت قيادة غرفة عمليات ضخمة تدير كل قطاع من قطاعات المعركة على حدة. لم تتمكن القوات العراقية من الصمود أمام الهجوم الرابع، لكنها استخدمت أسلوب الهجمات المرتدة كنوع من الدفاع وحماية القوات البرية. كسبت من خلال هذا التكتيك الوقت اللازم لتأمين انسحاب الفرق العسكرية إلى الخطوط الدفاعية داخل الأراضي العراقية بخسائر قليلة للغاية. ضحت القوات العراقية بكتيبة مشاة ميكانيكية تضم 20 دبابة وعربة عسكرية، كانت مهمتها البقاء داخل مدينة الخفجي والقتال بأسلوب الكر والفر إلى حين انسحاب بقية القوات العراقية من الأراضي السعودية. وبالفعل بقيت الكتيبة تقاتل داخل مدينة الخفجي، ونجحت بإشغال قوات الحلفاء وإيهامهم بأن القوات العراقية لا تزال متمسكة بالسيطرة على الخفجي. وما إن غادرت القوات العراقية حتى قام أفراد الكتيبة بتسليم أنفسهم للقوات السعودية. الهدف من المعركة. أراد صدام حسين إيصال رسالة واضحة لخصومه بأنه قادر على خلط الأوراق في المنطقة برمتها، وأن جيشه متماسك على عكس الصورة السائدة في ذلك الوقت، والتي تصور الجيش العراقي على أنه جيش ضعيف ومتهالك. كما برهن صدام حسين أنه قادر على خلق أزمات سياسية واقتصادية داخل أوروبا وأمريكا، كما أعاد ثقة العراقيين بالجيش العراقي. إضافة إلى ذلك كله، نجح العراق بالحد من الاعتداءات الجوية المتكررة التي كانت تطال معسكراته ومطاراته وحدود البلاد، ويمكن القول بأن هذا الهدف الملموس الوحيد الذي كسبه العراق من تلك المعركة. نتائجها: خسر الجيش العراقي كتيبة مدرعات لم ينج منها بعد الانسحاب إلا العدد القليل، فضلا عن مقتل 32 جنديا وجرح 35 وأسر 188 آخرين، وعن خسائر الفرقة الخامسة العراقية التي هاجمت الخفجي، فقد خسرت نحو 15 دبابة وأسر حوالي 80 جنديا عراقيا،
إضافة إلى الإصابات التي حدثت بين جنود الفرقة. في الجانب الآخر تكبدت قوات التحالف 96 قتيلا و52 جريحا، شمل ذلك 25 أمريكيا قتلوا، منهم 11 بنيران صديقة، بالإضافة إلى 14 طيارا قتلوا عندما أسقطت القوات العراقية طيارة من طراز لوكهيد AC-130. كما أصيب أمريكيان 2 بجراح، بينما تم أسر أمريكيين آخرين في الخفج، وبلغ عدد الضحايا السعوديين والقطريين 18 قتيلا و50 جريحا. وتجدر الإشارة إلى أن معظم الدبابات السعودية من طراز كاديلاك جيجا الكوماندوز تم تدميرها بصواريخ RPG-7 في قتال عنيف داخل مدينة الخفج، رغم أن واحدة من أصل 2 أصيبت من قبل مدفع 100 ملم من الدبابة T-55. كما تمكنت القوات العراقية من أسر ما مجموعه 23 جنديا أمريكيا كانوا كرتها الرابح في عملية الانسحاب، وتم تسليمهم إلى قيادة الحرس الجمهوري العراقي في بغداد. لم تستمر المعركة لأكثر من 6 أيام، 3 منها كانت داخل مدينة الخفج وفي عمق 240 كيلومترا من الأراضي السعودية، وفي الواقع انسحبت القوات العراقية إلى أراضيها مرغمة لكنها غير مهزومة. فالإمكانيات الضعيفة وبغياب الغطاء الجوي العراقي، وبالنظر لحجم القوات المشاركة في التصدي والتي بلغت في آخر يوم من المعركة 600 ألف جندي من التحالف يعملون تحت غطاء جوي تمثل بأكثر من 1400 طلعة جوية، يمكننا القول أن كل خطوة خطاها جندي عراقي في تلك المعركة كانت باتجاه الهاوية. لكنهم كانوا مؤمنين بأن العراق يستحق التضحية في سبيل الحفاظ على كرامته وهيبته ومكانته. وأنت عزيزي المشاهد، هل تعتقد أن صدام حسين حقق غايته من تلك المعركة؟ وبرأيك كيف ستكون نتائج المعركة لو فشلت القوات العراقية في التوغل داخل السعودية؟ وفي نهاية حلقتنا مشاهدينا الكرام، إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا دعمنا بالضغط على زر لايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر التنبيهات ليصلكم جديدنا إن شاء الله.